بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم مرة تانية في قناة زوكاتيك. النهاردة هشرح لكم إزاي تلون لون الصف ولون العمود لما تقف على خلية. يعني أنا لما أجي أقف على خلية زي دي عايز العمود بتاعها والصف بتاعها كله يلون عشان أبقى عارف الخلية دي تخص أني بند أو الرقم ده يخص أني بند. في طريقتين هقول لكم على الطريقة الأولانية. هي هتكون باستخدام conditional formatting وكود كده من ال VBA. فكرتها إيه بقى الطريقة الأولى دي؟ conditional formatting هو ملوش دعوة بإن أنا لو وقفت على خلية يلون لي الصف أو العمود بتاعها، بس إحنا هنتحايل على الإكسل. هنديله شرط معين، هنقول له مثلا لما الشرط ده يتحقق لون لي الصف أو العمود، وباستخدام ال VBA هنبتدي نعدل في الشرط ده زي ما إحنا عايزين. يعني إيه نعدل زي ما إحنا عايزين؟ conditional formatting لما بتحط لها شرط يبقى لازم تبقى عامل select على حاجة معينة، يعني عامل على رو، عامل على خلية، عامل على تيبل. لكن انا هعدل بالكود ده ان وقت ما اتحرك في اي حتة في الشيت يبقى الشرط ده متواجد فيه. ازاي هنعمل ده؟ نبتدي مع بعض الشغل العملي. ايه الشرط اللي احنا هنحطه للكونديشنال فورماتنج اللي بناء عليه هيلون لي الصف او العمود؟ نبتدي الاول بالصف. بنروح على اول صف خالص اللي هو رقم واحد، ونروح على اخر خلية فيه. بنروح على اخر خلية فيه ازاي؟ بتدوس كنترول سهم شمال. ده لو الاكسل بتاعك او الشيت بتاعك كاتب بالعربي يعني. لكن لو انت الشيت بتاعك كاتبه من الانجليش من الناحية التانية هيبقى كنترول سهم يمين. اخر خلية في اول رو هي اكس اف دي. هنقول له لما الخلية دي تساوي واحد لون لنا الصف بتاعها. ده الشرط اللي احنا هنحطه. التعديل بتاع الفي بي اي او بتاع الكود ايه بقى؟ لان انا مش هقعد اكتب هنا واحد واحد، لان انا لو كتبت كده واحد بناء على الشرط اللي انا عملته هو هيلون لي الجدول كله، مش هيلون لي الخليه اللي انا واقف عليها. انا الكود بقى هيقول لما اجي اتحرك في اي خليه يمسح الواحد ده ويحط لي واحد في نفس المكان ده بس قدام الخليه المتاكتفه او اللي انا واقف عليها. تاني، الاول الشرط هنقول لما يساوي واحد، المكان اللي انا هبقى واقف فيه لما يساوي واحد هيلون لي الصف. طيب ما انا بقول لك لو انا كتبت هنا واحد وهنا واحد هو هيلون الجدول كله. عفوا، هيلون الجدول كله. فالكود بقى وظيفته ان هو بيمسح الوحايد دي او بيمسح الواحد ده في كل ما انا اتحرك. يعني انا وقفت على الخليه دي بيروح ماسح ده وكاتب واحد هنا قدام الخليه دي، وهكذا. ده بالنسبه للصف. ونفس القصه للعمود، بس العمود بدل ما هنروح على اخر خليه في الصف هنروح على اول عمود اللي هو ايه، وننزل على اخر خليه فيه كنترول سهم لتحت اللي هي مليون 48,576. ونفس القصة هنقوله لما الخلية دي تساوي واحد لون لنا الكولوم أو العمود كله. نروح نعمل الشرط بتاعنا. أول حاجة بنعملها بنعمل سيلكت على الجدول، وأنا علمتكم إزاي تعملوا سيلكت على الجدول باستخدام كنترول نجمة. نروح بعد كده على conditional formatting manage rules new rule. بعد كده نروح على use a formula اللي هي آخر واحدة دي، ونعمل له بقى سيلكت على آخر خلية في الرو. احنا دلوقتي هنحاول نظلل الصف اللي هي اكس اف دي لما تساوي واحد. لما يساوي واحد ايه اللي يحصل؟ نروح على الفورمات دي نختار منها اللون اللي احنا هنظلله، مثلا نخليه اللون ده، ندوس اوكي. بس خلي بالكوا هنا هتلاقيه عامل الدولار ساين قبل اكس اف دي وقبل الواحد. الدولار ساين دي عبارة عن ايه، او علامة الدولار دي عبارة عن ايه؟ دي في المعادلات عامة اما تيجي تحط شرط في الاكسل علامة الدولار دي بتثبت الرقم اللي بعدها. يعني هو دلوقتي حاطط بعد قبل الاكس اف دي، فهو معنى كده ان هو هيثبت لي العمود ده اللي انا هحط فيه ايه، الوحايد بتاعتي. وهو كلمة واحد هو مثبت الواحد دي يعني هو مش عايز غير الخلية دي، لكن انا محتاج العمود كله. يعني انا كل ما انزل في صف الكود اللي هعمله هيشيل لي الواحد ويحط واحد في الصف التاني. فانا عايز اثبت
العمود بس مش عايز اثبت الصف، فهشيل علامة الدولار من قبل الواحد وادوس اوكي. اوكي، لو دوست هنا واحد ورجعت تاني على الجدول بتاعي هلاقيه بص مظلل اول رو. طيب لو شلت الواحد من هنا ونزلت تحت هنا ودوست واحد المفروض يكون مظلل الرو ده اهو. كده بتهيألي المعلومة واضحة. نبتدي بقى نشتغل على الكولوم أو العمود. نفس الفكرة، هنعمل على الجدول select، وبعد كده نروح على conditional formatting manage rules new rules أو new rule use a formula. المرة دي بقى نختار من أول عمود آخر خلية فيه اللي هي 1,048,000، نقول له دي لما تساوي واحد. نختار اللون مثلا اللي احنا هنلون بيه، ندوس قبل ما ندوس اوكي. احنا دلوقتي قلنا لما كنا بنلون الصف ثبتنا العمود وغيرنا رقم الصف. هنا احنا عايزين نلون العمود، يبقى هنثبت الصف اللي هو مليون وكسر ده ونغير العواميد نفسها. هنا هنيجي نلاقي الدولار ساين قبل الايه، واحنا مش عايزين نثبت الايه، احنا عايزين نثبت الرقم. فاحنا خلاص هنسيب الدولار ساين اللي قبل الرقم اللي هو مليون وكسر، وهنشيل الدولار ساين دي اللي هي قبل حرف الايه او اللي هو العمود ايه عشان يتغير براحته مع كتابة الارقام. وندوس اوكي. اوكي، لو دوسنا كتبنا هنا واحد ورجعنا للجدول هنلاقي اول عمود متظلل باحمر. نفس الفكرة لو كتبت واحد تحت في اي عمود تاني. احنا كده خلصنا الشرط. دور ال VBA هنا بقى او دور الكود اللي احنا هنعمله ايه؟ زي ما قلت لكم ان هو يمسح الواحد من هنا ويحطه في المكان اللي انا واقف عليه. ازاي هنعمل ده؟ اول حاجه هنعملها ندوس على Alt F11 ونروح ناخد الكود. انا هبقى سايب لكم الكود في ورقه تكست تحت الفيديو تحملوه الورقه يعني. ناخده كوبي بيست كده، خلاص الكود بتاعنا اتحط في مكانه. اديكم بس بريفنج صغير جدا كده عن الكود عشان خاطر تبقوا عارفين هو فيه ايه. هو كاتب ان الكولوم اللي هو اكس اف دي ده اللي هو هيبقى اخر عمود واخر صف اللي هو مليون وكسر، كل ما يتكتب فيه واحد يدلته، لان هو انا كاتب هنا لما ابقى اكتف سيل دي يعني ايه، خلينا انا واقف عليها بتساوي واحد. لو انا اتحركت يروح عامل كلير للمكان ده. ده الكود بتاعنا. الهيدن ده عباره عن ايه؟ او ليه مكتوب هنا في الكود هيدن؟ علشان خاطر حاجه ليها علاقه بالطباعه. انت دلوقتي لما تيجي تطبع شيت الاكسل بتاعك وفي ارقام في اي حته في الشيت ودوست كنترول بي بيجيب لك سيلكت على الشيت كله. فانت دلوقتي لو كاتب واحد في اخر خليه في الشيت هيطبع لك ال 82 مليون تقريبا صفحه اللي موجودين في الاكسل. لكن عشان خاطر تقدر تطبع وانت مرتاح وما عندكش مشكله بيروح هو مهدن، يعني لما بيكتب رقم واحد بيروح مهدنها عشان ما تبانش حتى في الطباعه. خلاص عملنا الكود بتاعنا. نبتدي نروح للشيت بتاعنا ونتحرك براحتنا عشان خاطر نشوف النتيجة بتاعتنا ايه. اهو ادي اللبني وادي الاحمر بيتحرك براحتك خالص. يا رب يكون الفيديو افادكم ونلتقي في فيديوهات اخرى ان شاء الله.